نديروا لجنة تحقيق ليس فقط في هذه الاسعار، نبداهم من ال zéro، يعني نشوفوا هذو الناس اللي ربحوا فينا ربح غير معقول، لان شكون يحميني انا وانت؟ الدولة. اذا الدولة الحكومة تواطأت مع هذو الناس وخلاو يربحوا فينا كل هذه الارباح، ماشي غير c'est grave، c'est super grave. لذلك انا نطالب، اسمح لي دقيقه، نطالب من حكومة سي يوسف معروف انه رجل نزيه ورجل كذا، معليش هذه خطوة اوليه، لكن احنا ماناش راضيين على هذه الخطوه، لان هذه الاسعار اللي خرجت من l'usine elle est dopée، لان هذو ال pièces détachées وهذو كذا sont exonérés. كيف نقول هذه الدرجه؟ معناتها انت يعني حتى هذه الارقام ربما هي اكبر من ما هو موجود. اكبر بكثير، لان شوف ال Saint-Paul تبيع فيها انت 100، خرجت 114، في البلد المجاور قدامنا يتنباع للمواطن 90 مليون. 80 80. يعني تخرج من المصنع ب 60 70. إيه يعني كيف يعقل يا اخي؟ c'est les mêmes pièces détachées، وانت على بالك le SMIG تاعنا اقل من السميك تاع البلد.